مرحبا بكم اخواتي. اليوم بغيت ندير لكم بافاروا كنت درته الاسبوع اللي فات في عيد ميلاد بنتي وطلبوه مني سورتو صاحبتي نوال. دوكا ما ديريش نجيفك باسكو سا دوموند بوكو دو طرافاي. لو بافاروا شافيه ديجا عندنا لو بسكوي ها ولا بسكوي جينواز. من بعد نحكي لكم انا شدرت في البسكوي جينواز. عندي هنا 250 غرام تاع شوكولا نوار، شوكولا سوداء ذائبه في الباماري. عندي هنايا وحده جيلاتين، راني بارشه الليمون وخليتها باش تتنفخ. نوريها لكم، هاي غير وحده، هي وحده حوالي 4 غرامات. عندي لابيت لا كريب دونتيل حوالي علبه. وعندي 300 غرام تاع نيسلي كراميل، راني دايره الوصفه تقدروا تلقوها في الفيديو تاعي. هذه فرامبواز، هذا ماشي ضروري، اختياري. هنا عندنا الشربات تاعي 50 غرام تاع سكر، 50 غرام تاع ما تخلوه يغلو 5 دقائق. وعندي هنا شويه عطر الفراوله، ماشي الفراوله، الفرامبواز شريته واجد، نتوما ديروا اي عطر نتوما تحبوه. عندنا 3 صفار، عندي قشور تاع ليمون، عندي عطر الفراوله، وعندي 40 غرام تاع سكر، 100 غرام تاع كريمه طازجه راني مضربتها، غادي نعاود نردها في الثلاجه. وعندي 130 غرام تاع حليب. نمروا للتحضير. هذه لاموس. غادي نجي ندير السكر مع الحليب، كنت سخنتها شويه، وندير لي جون دوف ونبدا نخلط جانيكا. وعندي ضروري تكون عندكم نخلط حتى تحصلي على كريمه. اللي ما عندهاش الترمومتر حتى تشوفيها تقلط. انا حتى تلحق لي 80 درجه، كي تلحق 80 درجه نحبس وننزعها من النار. شوفوا كي تحصلت. اللي ما عندهاش ترمومتر شوفي هاي لو ولات تولي لكم كومي الموس، تولي الموس. نجيب نضيف لا جيلاتين ونستمر في التحريك. وهنا نضيف الشوكولا على 3 مرات. نضيف الشوكولا غير بشويه علينا. الشوكولا ماذا بكم تكون بارده، ذوبتوها وخليتوها بردت. نروح بسرعه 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 باش الشوكولا تاعي ما تقطعليش. نضيف قلت لكم على 3 مرات. ايوا نخلطوا بسرعه بسرعه حتى لين نديروا البرا. من بعد غيروا الاناء، تقلعوها، ما تخلوهاش في الكاسرونه اللي كانت سخونه، ديروها في مكان. انا غادي ندير لها نعطرها بهذا العطر تاع الفراوله. قلت لكم نتوما ديروا العطر اللي حبيتوها، ما كاش مشكل. ونخلوها تبرد، ضروري تبرد تماما تماما تماما. زدت شويه عطر الفرامبواز في السيرو تاعي. وغادي نجي هنا جو امبيبي لا جينواز هذه شدرت فيها. درت 3 حبات بيضات، درت 100 غرام تاع القرقاع وفيهم شويه تاع لوز. وانتم بغيتو ديروا اللوز الكاوكاو ممكن. درت 50 غرام تاع فرينه و30 غرام تاع الكاكاو. ودرت 3 بيضات صغار ودرت 60 غرام تاع سكر. صاي هذه لا جينواز درتها طابت. ما ديروش الخماره، ما تجيش تكون عاليه بزاف. هذه هي. ومن بعد من طيب خلوها تبرد شويه. اي اون فا لامبيبي ان تي بو كوم سا. دونك هذه هي كاع غادي تشربه. فوالا ديت وعاء شويه كبير باش نخلط اللي ما تحصلتش على لا كريب دونتيل. ممكن تجيبي الورقه تاع الديول تاعنا، ديري لها الزبده وديريها في شويه سكر احمر البني، وديريها في الفرن تتحمر. ومن بعد طحنيها تحصلي على هذا الشيء. والنيسلي اللي ما حبيتش دير نيسلي لاي ظرف من الظروف تقدري تلميها بالشوكولا تختيني، بس غادي تجيك شويه ما تجيش نفس الذوق. في الكراميل كمان يعطي البنه تاعه. حصلت على عجينه تاع لا كريب دونتيل. نجي هنا ونفرشها تكون شويه رقيقه العجينه. هذه الطريقه 5. هاي لاموس. دوك نستناو بردت. قلت لكم الشوكولا ضروري تبرد تماما.
نجي ندير قشور الليمون هنايا الاخضر ماشي الاصفر. نجي ندير الكريمه غير بلاتي ليا الكريمه نديرها على 3 مرات ونروح غير بشويه. خلط غير بلاتي باش لاموس ما تطيحش من الاسفل الى الاعلى. دو اون با او على 3 مرات. نروحوا غير بلاتي لينا. هاد الحلويات يبغوا السياسه غير faut être vraiment délicat. C'est un travail délicat donc il fallait tout doucement. نكمل الكريمه اللي بقات. هاي لاموس شوفوا كي جات روعه. هاد لاموس راني ديجا درت لكم بها تحليه نفس لاموس ديروها. نجمو ديروا بها تحليات ديروا بها اي شيء نتوما تحبوه. ندير كلش في السني هنايا. فوالا الان نجيب لي فرامبواز اللي كنت غسلتهم وخليتهم نشفوا في الورق المصاص. نجيب نحط لي فرامبواز. اللي حبت دير الفخاز ممكن. ندخلوهم هكا ندخلوهم لداخل باسكو مازال باقينا لو كلاصاج رويال. ندخلوهم. دونك انا هذه غادي نغطيها بورق الفيلم ونخليها تبات ليله كامله في الثلاجه. ضروري هاد العمليه لازم تبات ليله كامله. ونديروا الكلاصاج مع بعض الكلاصاج رويال مع بعض وهادو خلوها ترتاح حتى الغدو ان شاء الله. قاعد نحيين الان نمروا للكلاصاج رويال. غادي ندير لكم الطريقه اللي سهله. الكلاصاج رويال تاعنا شافيه. عندي 100 غرام تاع سكر. عندي 6 غرامات تاع جيلاتين نفخوها في الماء بارد. عندي 40 غرام تاع كاكاو يكون نوعيه جيده من افضل يكون اسود. عندي 100 غرام ماء و100 غرام تاع كريمه طازجه. نمروا للتحضير. ندير الماء ندير الكريمه الطازجه وندير نحط فوق الغاز حتى يغلو. هادو نستمر في التحريك حتى يغلي. الغليه الاولى كي يغلي نقلعه من الغاز ونزيد له بالتدريج الكاكاو. شوفوا الغليه الاولى قلعته من الغاز وغادي نزيد الكاكاو. ضروري تصفوه ونعاود نرجعه فوق الغاز يغلي غير الغليه ولا زوج مام با دقيقه. نصفيه من الافضل. شوفوا واش خرج هنا. نخلط حتى ينسجم الخليط مع بعضه. ما يغليش بزاف غير شويه. الغاز مفيد. فوالا بالميكسور بلونجون غادي نجي ندير هكا. شوفوا واش راني درت. ندير نانكليني لا كاسرول تاعي شويه. ما تهزوش بزاف في البرا تاعكم. تقعدوا على اتجاه واحد باش ما تكثروش لي بول داخل لي بول في الفقاعات الهوائيه في الكلاصاج. maintenant نجي نحصرها مليح لا جيلاتين ونديرها ونخلطها مليح. خليها تذوب ونعاود نطحن. جوج ملاحظه صغيره. خلوا الشوكولا حتى تبرد شويه باش ديروها على جيلاتين. من بعد نجو هنا نصفو. ضروري هاد العمليه ضروري. غادي نصفيه خليه يبرد شويه ويبات ليله كامله في الثلاجه. ضروري يبات الكلاصاج يبات.
هاولا البافاروا تاعنا بعد ما جمد خليته قلت لكم ليله كامله. الغدوه من داك درته في المجمد مده 3 سوايع. ضروري هذه العمليه. الكلاصاج ميغوار خرجته من الثلاجه، بات هو ثاني ليله، حطيته في حمام مائي حتى لي ذاب. شوفوا يذوب بصح يقعد يبرد تماما، لازم يبرد. شوفوا كي شباب داكشي غادي نديرو. ضروري هذه العمليه. يعني غادي نعاود نصفيه، هو بلاتي ليكم باش ما ندخلوش الهواء بزاف. يعني الهواء الفوق هاي ديجا فوقها خرجت الهيته، راكم بالك راكم تشوفوا فيها الى هنايا. فوالا ونجي في الوسط ونكب. فوالا لازم يهود كاع. لقيتكم الخاطر باش ديروا هاد الانواع من الحلويات، يعني تصنيعها في دارك فين تروحي تشريها. هذه ساكوت 40 اورو في الكوميرس، دونك ديريها في دارك سا تكوت موان شير. فوالا قال تري بون، جا رائع. هذاك اللي هنايا سال راكم تشوفوا فيه لتحت، خليها تكتر شويه من بعد نرفده ونديرها على الجوانب كيما راكم تشوفوا في الفقاعه. هنايا اللي دارت لي هوائيه هنايا نجي نحط عليها شويه شوكولا باش تروح، ولا نجيب ان كوردون. ايوا نجيب ان كوردون باش تطلع. خرجت لي هاد الفقاعه هنايا تاك، نحلها بالله هنايا هكا. فوالا ما لاخش يقعدوا فيه فقاعات. نجي ندير تاك، نعاودو نخلوه في الثلاجه ينشف حوالي ساعتين حتى 4 سوايع يكون افضل. والشوكولا هذه اللي سالت ما ترموهاش، تقدروا تشدوها ممكن 4 ايام في الثلاجه. ديروها في علبه مغلقه وخلوها تستعملوها في حاجات اخرى. هاولا البافاروا تاعنا بعد ما كملته. هذه جوست لا باتا سوك انا زينتها بها وحبيتها فرومباز. نتوما زينوا كيما حبيتوا. ان شاء الله يا ربي تعجبكم الوصفه. الا عجبتكم ما تنسوش دعموني باللايك باش تشجعوني باش كل يوم ندير لكم حاجه جديده. غادي اليوم لانيفرسير تاع بنتي غادي ندير لكم دوره وتشوفوا كاع درت لها كم غاتو. هذي تو سا سي دي ماغنوم. هادو لي سابلي تقدروا ديروهم للاعراس المناسبات كما حبيتوا. هذاك سي جوست ان جينواز و je l'ai fourré à l'intérieur avec le framboise, la purée de framboise. كايس هادو درتهم من بعد نديركم لا روسيت ان شاء الله. اي كونكور لي ماكارون اللي درتهم، لي ماكارون هما اللي درتهم هنايا. شيطوني بصح خرجتهم كومام. هما لي ماكارون درتهم avec la ganache et le framboise à l'intérieur. Et ça c'est un biscuit. من بعد ندير لكم لا روسيت ان شاء الله. لا عجبتكم الوصفه avec la crème la ganache montée. وهذا درت ان جو دو غرونادين. غادي نقسم لكم ان مورسو باش تشوفوا كي جات من الداخل. نسو ضروري ما نوسخوش الطرطه تاعنا. نسيت فوالا هذا على الكوتي. لا عايزي ان شاء الله يا ربي تعجبكم الوصفه. الا عجبتكم الوصفه ما تنسوش تدعموني باللايك وبالبارطاج سورتو. ونقول لكم مع السلامه وعن قريب.